المزمور السادس. توسل في المحنة. يا رب لا توبخني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك. ارحمني يا رب فإني ضعيف. اشفني يا رب فإن عظامي قد انزعجت ونفسي أيضا قد اضطربت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ التفت يا رب نجي نفسي، خلصني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك وفي الجحيم من ذا الذي يحمدك. خارت قوتي من أنيني، أعوم في كل ليلة سريري بدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغم عيناي، برح بالنحول من أجل أعدائي. أبعد عني يا فاعلي الإثم أجمعين، لأن الرب سمع صوت بكائي. سمع الرب استغاثتي، قبل الرب صلاتي. ليخزى جميع أعدائي ويضطربوا، ليرتدوا إلى الوراء وليخزوا كل الخزي على عجل. آمين.